صوت صفير البلبل هيج قلبي الثامل. الماء والزهر معا مع زهر لحظ المقال. وأنت يا سيد لي والسيدي ومولى لي، فكم أياماني غزيل عقيقالي. قطفت من وجناته من لثم ورد الخجل، فقال بس تاني فلم يجد بالقبال. فقال لا وقد غدا مهرولي. فقال لا وقد غدا مهرولي. والخود مالت طرباء من فعل هذا الرجل. فوالوالت ولي يا ويلالي. فقلت لا تولوي لي وبيني اللؤلؤ لي. لما رأته واشماطا يريد غير القبال، وبعده لا يكتفي إلا بتيب الوصلال. قالت له حينك دائم هض واجد بالنقال، وفتيات سقوناني قهوة كالعسلال. شممتها بأنفي أزكى من القرنفل، في وسط بستان حولي بالزهر والسرور لي. وقال لا زمنانا وانتبانا لننوي. وقال لا زمنانا وانتبانا لننوي. والطبل طبطب بللي الطاب طبطب بللي. والطبل قبطب بللي والطبل قبطب لي. والسقف قد سقسق لي والرقص قد طبطب لي. والسقف قد سقسق لي والرقص قد طبطب لي. شوى وشاهش على ورقص فرجلي، وغرد الأمر يصيح من ملل في ملل. فلو تراني راكبا على حمار أهزل، يمشي على ثلاثة كمشية العرنجل. والناس ترجم جمالي في السوق بالقلقلال، والكل كعكعكعكع خلفي ومن حويلالي. لكن مشيت هاربا من خشية العقنقيل إلى لقاء ملك معظم مبجل، يأمر لي بخلعة حمراء كالدندمل. أجر فيها ماشيا مبرددا للديال. أنا الأديب الألمع من حي أرض الموصل. نظمت قطعا زخرفت يعجز عنها الأدبل. أقول في مطلعها صوت صفير البلبل.